السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا اللي غادي يكون في رينيون ان كورس دو مع 4:30 نتاع التوقيت المغربي في التيران اللي هو لونشون 1700 مترو بلا. قبل ما نبداو هاد الكينتي ديالنا نتاع غدا اللي وليتو كتعرفوا الطريقه نتاع الخدمه ديالي، ما كنديرش هذا خاسر مع هذا، كنشوف لي زونطرينور والعود والمزايا والخصائص ديالو شنو داير، هكا كتم الاختيار ديالنا. قبل ما نبداو هاد الكينتي نتاع غدا ندويو على ديال اليوم اللي كان ديزوردر فافوري لسوء الحظ ما قدرناش نشدو فيه لوردر. بالنسبه للكينتي نتاع اليوم لعبنا في هاد الاكس توتال كما كتشوفوا 11 6 3 10 اكس توتال، جا معاهم 13 دافيدسون دي بون اللي كنت قلت لكم عليه في الفيديو اللي سبق. مالغري قتلتو ما قلت لكم اللي بغا يلعبوا راه يلعبوا، راه كيبقى شامبيون و من الابطال ديال بري داميريك، لان راه ديجا دار واحد دوزيام في بري داميريك، ماشي ساهل باش ديرها فيها. بالنسبه لي انا لعبت هذاك اكس توتال هكاك الناس نتاع الجروب تاعي. ديزوردر سوء الحظ ما كاينش لوردر، يعني هاد الكينتي الا ما عندكش لوردر لا ما كاين والو، الكينتي كيبقى مشى للنسيان. شوفوا النقطه ديالنا اللي هو الكينتي نتاع غدا. اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي كورونادو بيتش. لونترينور هو تلميل، لو درايفر غريغوري بينوا متقل شويه، غادي يمشي بواحد وستين كيلوغرام تاع الثقل. كما قلت لكم عاود متقل، كتبقى عنده كاتريام بروميي سيزيام بروميي اي ساتيام. بالنسبه لي غدا بروميي اونديكاب نتاعو، ما غاديش نقتلو في خطره، وغادي ناخدو لكم كا اتونسيون. Et on continue avec le numéro 2 My Charming Prince. هاد العود راه معروف صراحة. لونترينور روسي، لو درايفر مانيون، مال دو 4 ans 5 كيلوغرام تاع الثقل، تروازيام سانكيام كاتريام سانكيام في لاميزيك نتاعو. صراحة بالنسبة لي هاد العود هذا غادي ناخدو لكم كفافوري هنا. Le numéro 2 c'est un favori. Et on continue avec le numéro 3, Soul of Time. L'entraîneur Brand, la corde 9, 5 kg de mal de 4 ans. Le driver Maxime Guillon, 6e, 5e, 1er, 5e, 3e, la musique نتاعو. Pour moi, le numéro 3, غادي ناخدو لكم هنا outsider. Et on continue avec le numéro 4, c'est Sozon, l'entraîneur Gadbin, le driver Théo Bachelot. La corde 10, on garde 4 ans, 57 kg ونص نتاع الثقل، 4e, 3e, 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 5e في لا ميزيك نتاعو. صراحة بور موا هاد الكات غادي ناخدو لكم كفافوري، تقدر تجي و تقتلو. Et on continue avec le numéro 5, c'est Racing Glory, l'entraîneur Clean Corse, le driver Pouchin, عنده la corde 6 كيبقى مال دو 4 ans 57 كيلوغرام ونص تاع الثقل، 14e 6e 3e 8e 2e 3e في لا ميزيك نتاعو. صراحة انا حساب لونطرينور ديالو والدرايفر ديالو راه سي مور، غنقتلو هاد الخمسة. Et on continue avec le numéro 6, c'est African Grey, l'entraîneur P. Noël, le driver Veron, la corde 4, on garde 4 ans 57 kg تاع الثقل، premier 10e 5e 10e et 11e في لا ميزيك نتاعو. صراحة بور موا حسب لونطرينور ديالو والمزايا والخصائص ديالو راه لو نيميرو 6 سي مور. Et on continue avec le numéro 7, c'est Sharik. La corde 3, l'entraîneur Rojo, le driver Christophe Somio,
ديزيام سانكيام ديزيام دوزيام برومي اي كاتريام في لا ميزيك نتاعو. صراحة هاد العود هذا بالنسبة ملي كندخل ليه كنلقاه مجالس من شهر 10 جرى في شهر 4 دار ديزيام ب56 كيلوغرام ونص نتاع الثقل مع ماي شارمينغ. دونك دوما نزادو عليه نص كيلوغرام. واش رجع لا فورم واش ما رجعهاش؟ صراحة هاد الساد كيبقى كعود ما عجبنيش، دونك ما مرجعش لا فورم ديالو 100%. وغادي ناخدو لكم هنا ك اتونسيون. Le numéro 7 c'est pour attention. Et on continue avec le numéro 8, c'est Elt Ramarine, l'entraîneur Jean-Claude Roger, le driver Demero, la corde 12 femelle de 4 ans 56 kg ونص نتاع الثقل. 3e 5e من بعد لا رونطري قبل لا رونطري 6e premier 5e premier et 2e. دونك بور موا هاد العود ديال جوليان روجي راه فافوري. لو نيميرو 8 سي ان فافوري. Et on continue avec le numéro 9, c'est Nobody, la corde 1 56 kg تاع الثقل en garde 4 ans. Donc l'entraîneur Pontal, le driver Chimno, من بعد la rentrée 2e 4e 2e 5e 10e 6e قبل لا رونطري. دونك بور موا هاد العود على حساب المزايا والخصائص ديالو راه سي مور. Et on continue avec le numéro 10, c'est Pettinger, donc l'entraîneur Combesmel, le driver Belsmel, la corde 13 56 kg تاع الثقل femelle de 4 ans, donc 14e من بعد la rentrée 16e قبل la rentrée premier 2e 7e et 4e. donc صراحة pas de forme بالنسبة لهاد 10 راه سي مور دوم قتلو ليكم. Et on continue avec le numéro 11, c'est Norwegian Sear. Donc la corde 8 55 kg ونص نتاع الثقل مال de 4 ans. L'entraîneur Christian Boutin, le driver Hardwin. Premier, 3e, 2e, 4e في لا ميزيك ديالو من بعد لا رونطري حتى قبل لا رونطري 5e 6e premier 5e 3e et 2e. دونك على حساب لونطرينور ديالو المزايا والخصائص ديالو هاد العود غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر. لو نيميرو 11 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 12, c'est Canwin, donc l'entraîneur Bouti, le driver Mendezabal, la corde 7 55 kg تاع الثقل. donc on garde 4 ans, un 2e et 7e بعد la rentrée قبل la rentrée 7e 8e premier 3e et premier. donc صراحة pour moi هاد le numéro 12 راه سي مور. انا راه شفت الكورسة قبل منكم وشفتهم مع من جاريان والكاتيجوري اللي كيمشيو معاها، وعاد دابا كندير الفيديو ضروري كندير الكوش الاول بوحدي ولا دو كوش، عاد تروازيام كوش كنحطو في اليوتيوب. وبالنسبه للناس تاع جروب اون لي فيب واتساب هادوك كنلعب ليهم راه كنبقى الليل كله قصار مالكينتي، كنجبد السوبر اللي بقى عندي، اما كنلعب اكس توتال اما كنلعب طويل اما كنلعب 3 4 5 ديال لي زيكس توتال، عندي الدراري كيلعبوا شويه صحيح. donc et on continue avec le numéro 13, c'est Bohemian Rhapsody. donc l'entraîneur Montfort, le driver Michael Barzalona. عنده لا كورد 16 صراحة لا كورد عنده مانكشة 55 كيلوغرام تاع الثقل. on garde 4 ans, 5e 14e premier 6e 3e et 6e. donc صراحة pour moi هاد لو نيميرو 13 ما غاديش نقتلو في خطرة، غناخد لكم هنا كطوكار. مالغري هاديك لاكورد 16 يقدر يسلس يدير 5 كيما دايرها شحال من مرة. et on continue avec le numéro 14, c'est Brouillard. donc لاكورد 15 لاصق على 13
كما كنشوفو. لونطرينور فيرميلن لو درايفر تشيزنو 54 كيلوغرام ونص نتاع الثقل، كيبقى مال دو 4 كاتريام دوزيام ويتيام من بعد لا رونطري. قبل لا رونطري ويتيام كاتريام بروميي دوزيام كاتريام اي دوزيام. دونك صراحة بور موا غنحطو حدا صاحبو لي لاصق ليه في لاكورد 13 هنا كطوكار. لو نيميرو 14 سي ان طوكار. Et on continue avec le numéro 15, c'est cataphonique. L'entraîneur Fortino, le driver, le maître, la corde 11, 54 kg ونص نتاع الثقل، مال دو 4 ans. 11e, 3e, 7e, 2e, premier في لا ميزيك نتاعو. صراحة على حساب هاد لونطرينور ديالو والمزايا والخصائص ديالو كيبقى عاود لي نقدر غدا نقصو علينا من الحساب سي مور. Et on continue avec et termine notre quintet avec le numéro 16, c'est Mademoiselle Emma, la corde 5, 54 kg ونص نتاع الثقل، femelle de 4 ans. Donc l'entraîneur Montfort, le même entraîneur ديال 13. أيدي ستيفان باسكي، عنده premier 5e 2e 5e et 2e في لا ميزيك ديالو. دونك صراحة على حساب لاكورد ديالو بالنسبة ليا الساز غناخدو ليكم هنا ك اوتسايدر. لو نيميرو 16 سي ان اوتسايدر بوغ موا. اي هكا غادي نكونو الاخوان ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه. 8 نويمرات بين فافوري اوتسايدر طوكار، 2 نويمرات في اتونسيون. دونك خدينا كفافوري 8 4 2، كاوتسايدر 16 11 3، كطوكار 13 14، وفي اتونسيون الواحد والسبعة. بوغ لي زيترونجي على كوتي فافوري 8 4 2، à la côté outsider 16 11 3، à la côté tocard 13 14. et attention le numéro 1 et 7. غادي نقول لكم الاخوان بون شونس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا غدا في الكينتي ديالو. كان معكم جروب اونلي كينتي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم، واللي باقي ما تابوناي كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس. وشكرا باش يتوصل بجميع الجديد ديالو. الله يعاونكم الاخوان.